السلام عليكم، مساء الخير. حطيت صورة القرنيات الأنفية وجاتني بعض الأسئلة إنه والله أنا الدكتور قال لي عندي تضخم في القرنيات الأنفية، إيش الحل حقها؟ أنا والله قريبي عنده تضخم في القرنيات الأنفية وأسمع أنا زوجتي عندها قرنيات أنفية، قال الدكتور إنها متضخمة ومسببت لها شخير، إيش الحل؟ الحل كالتالي: القرنيات الأنفية هي عبارة عن أنسجة تتدلى من الجدار الجانبي الأنف زي ما هو موجود في الصورة فوق. لو فتحنا الأنف حنحصل القرنيات الأنفية في المكان اللي مشاور عليه السهم. القرنيات الأنفية هذه أنسجة تتضخم، إذا كان تضخم من النسيج، وهذا يعرف الدكتور أثناء الفحص، يستجيب هذا النسيج لبخاخات الكورتيزون، فنعطي بخاخ كورتيزون لمدة 2-3 شهور، تستجيب هذه التضخمات لبخاخات الكورتيزون وتكش، فبالتالي أعراض انسداد الأنف والشخير وفتح الفم والأشياء هذه تقل. إذا ما ضبطت هذه البخاخات فالحل غالبا يكون جراحي، وهو كالتالي: إذا ما ضبط الانسداد بالبخاخات ولا زال المريض يعاني من انسداد الأنف وأعراضه مثل الشخير وفتح الفم، يكون الحل جراحي. الحل الجراحي ينقسم إلى قسمين: أحيانا نسوي حلول جراحية تحت التخدير الموضعي في العيادة زي ما هو مرسوم فوق، ندخل جهاز كهربائي يدخل في نسيج القرنية الأنفية السفلى، يصدر ترددات لاسلكية تولد حرارة وتخلي النسيج هذا منكش. إذا هذا برضو ما ضبط، ممكن نروح لعلاج القرنيات في العمليات الجراحية تحت التخدير العام، وبطريقة معينة نكسر جزء من عظم القرنية السفلى، وبالتالي تصغر والمريض يتحسن إن شاء الله بهذه الطريقة، إذا كان سبب الشخير وانسداد الأنف هو من تضخم القرنية الأنفية. وهذا كله، الحلول هذه كلها سواء البخاخ، العيادة، العمليات، يحددها طبيب الجيوب الأنفية. ما تشوفوا شر.